دير sonner من دوك. عندي والله ماني نشوف الدفع. ايوه خطني. شوف يجبد عندي، شوفوا يا جماعة، شوفوا انا نشوف الفيديو ما جبدش عندي نجبد عندي. هذه هي دايرة كيما راح فارس مسكين، راح اللي هي اللي قال لك la distance souffrance. معليش معليش تنقلب حاجة بعد الليل الشاني. ايوه صف واحد ورا. كم راحت؟ ايوه ها جبتها غير عمر. يعني حتى ما عاد راح انا هذاك ال checkpoint. انا ما نديرش F، انا نطلعو. ايوه طلع طلع طلع. هناك ترى وين ماشي كامل كيما ها يا خاوتي. شوف شفتوا بعينيكم ها الكلب المكلوب شي يدير. شو يا ودي شو نسقمك؟ كيف نسقمك؟ انت ما كاش كتسقم روحك تما، تسقم روحك تنقلب. ها بدا ينقلب. ايوه ها بس لا اله الا الله. هذا كاع علاه تسوق وتشوف الفارس. ها علاه نقلب فارس ان شاء الله، نقلب فارس ان شاء الله، نقلب فارس ان شاء الله. ارواح فارس قال لك la distance souffrance. ان الحق عليك نقول لك هذيك كاع البعد اللي رشاني. دوك تشوف دوك. ترى طالع ولا شوف فارس الكلب، شوف فارس الكلب، شوفوا فارس الكلب ويعاود سقمو. سبحان الله وبحمده. راح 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 راح. نكابليك فارس. قال لك من ضحك على اخيه يا نروح انا يا نروح يا تروح انت. حنطلعها في ال marche arrière parce que ما كاش كيما ندور. صح صح. انا نطلعها marche avant حسب يعني جاي marche avant. طريق السلام اجل. ماشي ندور ماشي. انا قاعد نحسب لي هنا خلاص ال parcours، دوكا حيبدا ال parcours. عقلنا استر استر. هادي هاودور والله يا خالتي لا كنت داير، والله والله لا كنت داير. فهمت؟ موت خلي لك كركاسه. راح فارس في ال tunnel. اوه انا ديك الغنية تاع ها هي مينا. ايوه جبتها first try كيف يا سمير. ايوه يهديها ربي. انا والله لك شغل سميتها. لا اله الا الله. Thank you. لو قلبتها first try نقلب لي اسمه. فهمت هذا الكامل يدور هكا يدور هكا والله ما فهمت ال logique منه كامل ذا من. يا خالتي شوفوا فارس، شوفوا التقنيات، شوفوا كيف راهو رايح وشوفوا كيف راهو جاي. عندك المتناول. معليش نموتو كيف كيف حتى اخويا لازم ندير لك. ايه ما معليش نموتو كيف كيف، كي يكونوا ماهيش كاينين checkpoint كيف كيف كيما انا ندير لك، ماشي نروحو ناكلو checkpoint ونعاودو نولو باه تقول لي نموتو كيف كيف. انا ما دايرش له، ماليش انا ما نديش نطلب. شد روحك. اودي والله ما دايرش، راه شماتة بال frein ما بغاش يهبط، خايف نروح يروح direct. على ال checkpoint. فاك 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 فاك. سلامات سلامات سلامات. هذيك تذبح عليها فارس يا اخي، تاكل checkpoint وتروح، علاك مقلق. لا اله الا الله محمد رسول الله. فارس طيح حاجة يا جماعة وراح يجيبها، اني فاهمه نحس بيه. كاميو يجبد بسبع رموك الله يخليك. طب والله ماني يكسيليري يا خاوتي، لا هو راه يكسيليري برك. وليدي لازم نوصلو l'école وانا نطيح، معليش تجي ليا وما تجيش في وليدي. وليدي مازال هنا. شا صعبة والو هاكا فاز، هذا هو فاز في الحياة اليومية، ماشي زعما يزيد عليها هو. علاه شغل انا على بالي علاه ما بغيتش نروحها، parce que على بالي تعبس اوف يجي جاي ليا من هي. يا والله ما امشي امشي امشي، تبع تبع، ايوا ساعة وليدي، زيد تبع زيد. ايوه صح، ولا قول لي وين لو حسن ثم. ايوه نطلعوها première الشيخ. اللي كان اقل من première. كان يسكت يسكت ما سمعوا ديال. خلعني انا والله لا خلعني، قلت حنولي اللور. الخطرة الجاية نقول لكم في الفيديو نعرف والله لا نعرف وين فارس كنت. ها؟ نعرف والله، نحس هكا باللي يا حي عارف نفس الغلطة تاع الأولى ولا لا. شوف فارس من بعيد، شوف شوف. شعل الراديو. باغي نضرب ضربة صحيحة شايف، نبرد هكا ضربة صحيحة. ما تبردش والله غير نبرد. تبرده لا. نوجدو حنا باه يضربنا ضربة صحيحة وصافي. وعروة يجي عوري. بريت ولا مازال؟ والله ما خليها لي في قلبي، بريت خلاص. يا صح. وات افريني افريني. نروح نفوت هارون، والله غير فوت هارون. داروا slow في السما، OK slow في الهواء هكا ما تشوفوك ما. صح، وكان طلعوا مشاريع هذا الحياة. لا غادي تزيد على روحك. انا مشاريع شوية فيها ال. لا اله الا الله. ايه بدا يلعب وحده. ايوه بدا يلعب وحده. يفريني بال pare-chocs يا جماعة. فاه دخلت لازم نفوتهاش ملونسي. تمسخير والله لا تمسخير يا خويا، باغي نفوتها ملونسي تسالني يقول دايرين slow ثم حاجة نقول لك. بصح slow ما يخبطكش، slow يحبسك، هذه حاجة يتخبر في ال pare-chocs. هذه والله ما ندري. نقرب نكروشي ال marche arrière، ما بغاش يفريني الى الحين. اوه عاود اسمع ال fly يا شيخ، طول دروج يا شيخ ماشي fly. لا تمام سيدي. تخلع فينا دروج فلايش مش هشتاها. شوف مراك شو الكامير تاعي شك شاحة. لا اله الا الله. يا هذا الكاميو يدور وحده. ماشي يدور وحده، والفلايش هذوكم باقيين شغل الدروج راني فاهم. لا لا ماشي دروج، الكاميو والله لكن رايح قباله بدار لي في وجهي شغل بامبا. يا خوتي يا خوتي الفارس ما يطيح. ايوا مزال يطلع لي انا كي نشوفو من هنا باللي خلاص يعني نيات. شو وين يستناك قاري لها حسابها سوا سوا. هنا يا ودي لسلك تبدي في انتظارك. ما يتحبسوا انت طور روح مر جاي لي يحبس حبس. والله طحت انا، والله ما طحت اللي طالع ما صار. تطيح واش ديت بيا. ما طحت كيف كيف. سبحان الله، هذه هي البعد اللي رشالي. يا فارس من قلبك. ايوه شاوي فهم ما فهم شيء يدور. علق علق. لا لا نغني دوك. قال لك يا زهري انا داير هكذا داير هكذا. فارس. oui. نحاول ال bug ديك تاع déconnecter déconnecter تعاود تجيب، عاود تجيب سول اش. ما نحاولش بصح انا ما نديكونيكتي ما نريكونيكتي، ندي دايما ندي normal، مانيش عارف فاهم. ما على بالي فاهم. لازم تحل ال 12 واقيلا. ما شكيت non. بالك في ال 10 ولا والله ما والله ما نكذب عليك صاير. لازم تلعب بلا قلبي. لا العقل ها قدامي العقل وطول روحنا. نطيح مرفوف. شفتوني يا جماعة في الفيديو السابق انا كي نلحق لي هكا مني داك قلبي حل. ما طاحت. اسكت اسكت اسكت. قاعد يبان فيها لا راه قال لك الهربة تشلك. نقضبك. تجمعوا في الفرانات يا جماعة، ماشي غير انا. دور باش يدور. بغيت نلحق فارس ساعة الكاميو خاني. يا ودي رحت انا، رحت. وقيلا نلحقك. ان شاء الله بربي. انا هبطها بال frein à main. Impossible في ال virage تاع. تسمع في الرويد موراك. نسمع في الرويد في طور الرويد غو غو غو. ودي عاقبة وانا رايح بال frein à main وشوف فارس كي يدريفتي بالكاميو الاحمر الطورو. روح يا فارس، روح يا حنين، روح انت ماك تاع سوقه منا. روح. حسن كحطيحنا فيه. اسمع والله ماني باغي صوتك غير كيف حن قلبك دوكا ولا كيف؟ ها؟ فهمت؟ لازم ديرنا الجهة الفوقانية. خلو اللعب. دور دور دورتو. روح فيصل سمحت لك، روح. واحد فينا راح يبقى عندك الشجر، مانيش عارف شكون، بصح واحد فينا راح عندك الشجر. شكون راه يلعب؟ الله يعاونك ويستر. هذا كيما الماستر في الطريق، تكون في l'autoroute تمشي الماستر هاك يدير لك هاك بعد بعد عطا عطا عطا. روح دوب يا سيدي، روح ها انا فتحت لك الطريق. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. راني ريكوردي ما كان لا تقسمون الفيديو. لا اله الا الله، لا اله الا الله. انني اسال عن حالكم. والله غالبين الحمد لله. ما فنيش العيشة مشاهدين هذا اللي يروح يذبح يا جماعة. يا ودي ما نقول لكمش عنده فين تنحرق دوك احسن فيك. شا عنده قول لي مانيش عارف، ما نعرفش. قول لي يا ودي قال لك RTX هذيك اللي جاية. لا عندها ثلاثة فرفارات. ثلاثة عنده ستة كيف ثلاثة. هذيك مركب منها زوج تاع ستة ومركب منها زوج.